السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ اليوم جبت لكم واحد المشروع ما فيه لا خدامه لا محاسبه لا والو، كيخدم 24 ساعة 24 ساعة. مشروع زوين، فيه قهوة وفيه سناك وفيه حتى مواد ديال اللي بغيتي شي حاجة. شوف مشروع يا سلام. المهم جيت ن partager معكم هذه المعلومة باش الانسان يدير بحال المشروع خدام 24 ساعة خاوي. هو شفتوا هذا اول حاجة snack، snack كتبيع فيه كلشي. شفتيهم؟ كدير ال commande ديالك، كدير ال commande ديالك، كدير ال commande ديالك اشنو بغيتي. المهم هذا اول حاجة فيها سناك. شتي فيهم 160 4.80 4.50 4 هذا اورو، يعني هذه سناك. كندوزو للقهوة. القهوة هي فيها اكسبريسو، فيها كلشي اللي بغيتيها. هاو يعني machine ديال القهوة. هنا فاش يكون السلعة ديال ال stock، وهنا لا بغيتي تقيلتك، بغيتي شي شريبه، بغيتي شي Red Bull ولا شي فانتا. وهنا Snickers، Snickers، شوكولات، لعيبات كي هذا. وهذا ال projet راه زوين اللي في المدن الكبار بحال هكا راه واعر بزاف، يعني مساحة كبيرة ما غتقابلش انت، غيقابل راسو براسو بحال كبير وزوين تيسان 24 ساعة. مشروع واعر. ودابا عندنا اورو، غنديرو واحد التجربة بصراحة باكسبريسو، غنقادو المخ مع هاد الماكينة. كنديرو هنايا القهوة ب 80 سنتيم، كنديرو اكسبريسو. فين اكسبريسو؟ ها هي. وكدير هنا السكر، كتبرك على السكر وانت راه غتشوف قهوة غتخرج لك زوينة. ها هي كاع ما خدماتش. نعاودو نديرو محاولة اخرى، غنديرو ها هي وغنديرو السكر عاوتاني من جديد. سمعتوها؟ ها هي. والله يسهل عليكم اخوتي، تبارك الله عليكم.